من حيث يودع النور سراً نبدأ. كان مساء الثلاثاء 9 أيلول 2025، الساعة 6:30 في سلحب الغاب ريف حما. قمر باهت فوق الزيتون، طريق ترابي ضيق، حقيبة صغيرة متأرجحة بيد فتاة عائدة من عملها. روان ابنة العشرينات لم تكن تعرف أن هذا المساء سيكتب في جسدها وذاكرتنا علامة على زمن الإبادة. في لحظة واحدة انقض عليها رجال يرتدون زي السلطة، أسقطوها وأفقدوها وعيها بمخدر، ثم انتهكوا جسدها تحت أشجار الزيتون. هذه ليست حادثة عابرة، إنها خيط جديد في نسيج الإبادة الجماعية بحق العلويين في سوريا، خيط نسجته سلطة الأمر الواقع الفاشية الجهادية بقيادة أبو محمد الجولاني أحمد الشرع، رئيس ما يسمى بالسلطة الانتقالية. في ديسمبر 2024 انهار النظام، ومن أنقاضه خرج وحش بوجه جديد، سلطة الأمر الواقع الفاشية الجهادية بقيادة الجولاني. في آذار 2025 اجتاحت قرى الساحل، ذبحت العائلات، أحرقت البيوت، هجر السكان وهدمت المقامات. كانت ذروة الإبادة العلوية، لكن الإبادة لم تنتهي عند آذار. روان تذكرنا أن الفناء مستمر في الجسد المغتصب، في الصرخة المقموعة، في الصمت المفروض على الرجال والنساء. جسد روان ليس جرحاً فردياً، بل مرآة جماعية. هو لوح محفور عليه تاريخ جماعة، مكتوب بالعنف والانتهاك. الاغتصاب لم يكن فعلاً منفلتاً، بل أداة سلطة، رسالة موجهة: أنتم بلا حماية. وهكذا يتحول الجسد الأنثوي إلى شاهد على الإبادة وعلى سياسة تدار من أعلى بتوقيع الجولاني وأجهزة سلطته. لم تكن روان وحدها. في حزيران نشرت وكالة رويترز تقريراً عن أكثر من 30 امرأة وفتاة علوية اختفين في الساحل وحما، لكننا نعلم أن العدد أكبر مما كشف. وراء كل اسم حكاية مختنقة: عبير سليمان الغائبة بلا وداع، رنا عباس نداء لم يسمع، ليال حيدر طفلة ضاعت في زحمة الصمت. كل واحدة منهن صفحة في كتاب الإبادة، وكل ذلك تحت سلطة الجولاني، سلطة الأمر الواقع الفاشية الجهادية. رأى العالم ما جرى، رأى المجازر، رأى الاختطاف، رأى اغتصاب روان، لكنه سماه بأسماء أخرى: تجاوزات، قلق، فوضى. أما نحن فنسميه باسمه: إبادة جماعية نفذتها سلطة فاشية جهادية، سلطة الجولاني. روان ابنة الغاب وجه من وجوه الإبادة. المختطفات في الساحل وجوه أخرى. من آذار الدامي إلى أيلول الموجع تتواصل السلسلة: فناء جسدي، نفسي، وجودي. ما أوردته التقارير ليس كل الحقيقة. عدد الضحايا أكبر، عدد القتلى أكبر، عدد الشهداء أكبر، عدد المعتقلين أكبر، عدد المفقودين أكبر، عدد المغيبين أكبر، عدد المختطفات أكبر، وعدد النساء اللواتي يتعرضن للاغتصاب والتحرش أكبر. وكله يحدث بصمت مطلق.
خوفاً أو وصماً، أو لأن الأصوات تكتم قبل أن تصل. هذه ليست انحرافات فردية، إنها سياسة إبادة ممنهجة نفذتها وتنفذها سلطة الأمر الواقع الفاشية الجهادية بقيادة أبو محمد الجولاني أحمد الشرع. سياسة وجهت ضد جماعة كاملة لأنهم علويون، لكننا هنا في العلويون سرد لم يكتمل نكسر الصمت، نكتب بالدم والذاكرة، نحن باقون. كان هذا العلويون سرد لم يكتمل، وكانت معكم الدكتورة هيلين عباس، وفي بعد آخر آريا ستارك. من حيث يودع النور سرا نكمل.